جونيور فايف عاملين ايه يا حبايبي؟ يا رب تكونوا بخير. كل سنة وانتم طيبين ورمضان كريم. خلصنا كونسبت 1 وحلينا كل الاكسرسايز اللي موجودة في كتاب المعاصر. كمان راجعنا على الكونسبت وحلينا الامتحانين موديل اكزام 1 موديل اكزام 2. النهاردة معادنا مع كونسبت 2 water as a valuable natural resource. يعني ايه natural resource واحنا عندنا natural resources تانية موجودة على الارث سيرفيس غير الووتر؟ اه طبعا. يلا بينا ندخل في ليسون 1 وبيكلمني عن lesson 1 في الكونسبت. بيكلمني عن الناتشورال ريسورسز وبيكلمني كمان عن الووتر بوديز. ومتفقين يا حبايبي ان الووتر ليميتد اماونت، يعني كميتها محدودة على الارث سيرفيس. الفريش ووتر اللي احنا يوز ات تو درينك، بنستخدمها عشان نشربها احنا والانيمالز وكمان البلانتس. علشان كده احنا لازم كونسيرف، نحافظ عليها وبروتكت ات فروم pollution. طب انا عندي natural resources تانية المفروض conserve it، المفروض احافظ عليها. عندي طبعا، عندي الميتالز اللي هي المعادن، لايك الجولد والسيلفر والالومنيوم. عندي البلانتس، مش معنى ان انا كل شوية ممكن اعمل بلانتنج او ان انا ازرع او ان السيدز متوفرة، مش معنى كده ان انا كل شوية كونسيوم استهلك البلانتس بطريقة incorrect ways، يعني بطريقة غير صحيحة. لا، احنا المفروض بروتكت، نحميها وكونسيرف كل الناتشورال ريسورسز اللي موجودة على الارث سيرفيس. تمام. بالنسبة للووتر، احنا عارفين ان الووتر vital importance. يعني ايه vital importance؟ يعني ليها أهمية حيوية لكل living organisms. كلنا need الووتر to survive، ما نقدرش نعيش without water. علشان كده احنا لازم protect، نحافظ عليها. وقلت لكم مش بس الووتر، لا ده كل الناتشورال ريسورسز على الارث سيرفيس لازم نحافظ عليها conserve and protect it. عارفين ان الووتر على الارث سيرفيس covers about 71% من الارث سيرفيس. تمام. الاماونت بتاعت السولت ووتر كبيرة جدا، 96.5% من الووتر اللي موجود على الارث سيرفيس. والفريش ووتر بس يدوبك 3.5%، يعني كميتها صغنطوطة بالنسبة للووتر اللي موجودة على الارث. يبقى limited amount، كميتها محدودة، علشان كده لازم نحافظ عليها. بالنسبة لنا احنا الهيومن، احنا فاكرين يا حبايبي اخر الترم اللي فات لما عملنا ديسالينيشن بروسيس، يعني عالجنا السولت ووتر وخرجنا منها او عملنا منها الفريش ووتر. تفتكروا الانيمالز والبلانتس تقدر تعمل كده؟ لا طبعا. they can't do this process، ما يقدروش يعملوا desalination process، ما يقدروش يعالجوا السولت ووتر. هم محتاجين الفريش ووتر على طول to drink it. تمام. يبقى بالنسبة لنا احنا لو احنا عملنا بروسيس نعالج بيها السولت ووتر وناخد منها الفريش ووتر، فالانيمالز والبلانتس مش هيقدروا يعملوا كده. فلو سمحت كونسيرف الفريش ووتر وحافظ عليها وبريفنت، نمنع البليوشن بتاعها خالص. لان البليوتد ووتر الملوثة دي كوز هارمفول، اذى كبير جدا للليفينج اورجانيزمز، مش بس الهيومن، كمان البلانتس والانيمالز. هنعرف الامبورتنس اوف ووتر، وهنعرف الووتر بوديز اللي موجودة على الارث سيرفيس، يعني دي مراجعة وهنزود عليها شوية حاجات صغنططة كده. وبعد كده نتكلم عن الفريش ووتر، واحنا ليه عاملين فوكس مركزين على الاستادي بتاع الفريش ووتر بالذات، ونشوف ازاي هنعمل conservation و preservation. هناخد حاجة اسمها sustainability، كل ده هندرسه في الكونسبت. واخر لسون هنتكلم عن الويست ووتر انجينيرز. يلا بينا كده نتكلم شوية عن ال importance of water. كنا عرفنا ان احنا use الفريش water for drinking, bathing, cleaning vegetables والفروتس كمان، fishing and transportation. مش بس كده، ده احنا ممكن نعمل generating للإلكتريستي. يعني ايه؟ يعني produce الإلكتريستي، نعمل توليد للكهرباء. ازاي؟ زي مثلا الهاي دام، السد العالي بتاعنا اللي موجود في أسوان، هو اللي منور لنا كل ايجيبت. وبنستخدم طبعا الفريش ووتر فور اجريكالتشر اللي هي الزراعة. اجين يا حبايبي، نزود بقى على كل الحاجات اللي خدناها في الامبورتنس بتاعة الفريش ووتر، نزود عليها generating electricity. generating electricity يعني الكونسبت ده محتاج شوية منك انك تحفظ بعض الكلمات، ودي اول مرة اقولها. انا دايما اقولك احنا بنحفظ الجيف ريزون والوات هابن، الكلمة جوه الجملة كلها. لكن هنا
انا بقول لك اهو النهارده في الكونسبت ده محتاج تحفظ شوية كلمات وتعرف الترانسليشن بتاعتها. هنا generating electricity والagriculture يعني الزراعة. تمام. اديني اكزامبل على الدامز اللي بتعمل لي generating للإلكتريستي. عندنا الهاي دام اللي موجود في أسوان كلنا عارفينه، السد العالي بتاعنا. sources of water بقى سواء كانت فريش او سولت، فعندنا الريفر ده فريش، الستريمز فريش، lakes قلنا منها most بيكون فريش، وكمان اس يعني الصن بيكون salt water. بعد كده عندي الاوشن salt water، والرينز فريش ووتر، الجلاسيرز اللي هي الفروزن ووتر وكتير مننا بننساها، جلاسيرز فروزن ووتر، جراوند ووتر اللي موجودة اندر جراوند، والبوندس اللي هي البرك تبقى طبعا فريش ووتر، والسي اللي هي السولت ووتر. تمام. طيب لازم ابقى عارف الووتر بادي ده كونتين فريش ووتر ولا سولت ووتر. بما اننا شطار وعارفين ان we have two different types of water، ممكن تكون فريش وممكن تكون سولت، لازم ابقى عارف الفريش موجودة فين والسولت موجودة فين. تمام. نتكلم بقى شوية عن السورسز of fresh water. هنركز شوية على الفريش ووتر. موجودة فين؟ موجودة في الريفر والرينز والجلاسيرز اللي هي الفروزن، والجراوند ووتر والبوندس والستريمز. تمام. لكن السولت ووتر موجودة في الأوشن والسي وسام ليكس. طيب ما يلا بينا نعمل كونسيرفنج للفريش ووتر، علشان احنا عرفنا خلاص ان هي limited amount، كميتها محدودة، الاماونت بتاعتها very small amount compared لو قارناها بالبرسنتيج بنسبة الووتر على الارث سيرفيس، هنلاقيها صغنطوطة جدا. علشان كده we have to conserve limited amount of fresh water عشان نقدر نكمل ونعيش وسرفايف. طب هنعمل conservation ازاي؟ نحافظ عليها ازاي؟ كل واحد يبدأ بنفسه. مثلا حضرتك قاعد بتعمل brushing your teeth يعني بتغسل سنينك، ينفع تفضل سايب الحنفية مفتوحة all the time كده وانت بتغسل سنانك؟ لأ. يبقى احنا نعمل turning off، نقفل التاب during brushing your teeth. حط المعجون واغسل سنانك واقفل الحنفية لحد ما تخلص وبعد كده افتحها تاني. taking a quick shower، بلاش تاخد وقت طويل وانت في الشاور، بلاش تقعد ساعة تحت المية. taking a quick shower ممكن يجي يقولك give reason you have to take a quick shower ليه؟ to conserve fresh water. نعمل كمان turning off للووتر وانت بتعمل washing your hair، تغسل شعرك افتح المية وحط الشامبو، بعد كده اغسل شعرك وبعد كده افتح المية تاني واشطفه. مش لازم all the time نفتح المية كده عمال على بطال ونخلص المية بتاعتنا. حد يقول لي بقى يعني شوية الووتر اللي انا كونسيرف ات هوفرها هي دي اللي هتفرق؟ اه طبعا، لما انا كونسيرف الووتر وانت وغيرك وغيرك كل واحد فينا يبدأ بنفسه هنلاقينا بنوفر فعلا الووتر. تمام يا حبايبي. يلا بينا بقى نتكلم عن الووتر على الارث سيرفيس، ونشوف كل ووتر بودي كونتين فريش ووتر ولا سولت ووتر، ونشوف كمان اللوكيشن بتاعه هو موجود فين بالظبط، بدايته منين او اتكون ازاي. مثلا الريفر كنا اتفقنا قبل كده ان الريفر starts بيبدأ من higher altitude to lower altitude، يعني من higher place ل lower place، من مكان مرتفع لمكان منخفض، وبعد كده ياخد specific path لحد ما يوصل للسي اور الاوشن. معنى كده ان اللوكيشن بتاع الريفر بيبدأ all the time من mountains، زي ستريم مثلا نازل كده، ستريم نازل جدول مية صغير كده لحد ما يوصل للريفر. يفضل ماشي الريفر flow of a river ends بتنتهي فين؟ لحد ما يقابل السي or larger river. تمام. طب وطبعا عارفين ان الريفر contain fresh water. طيب بالنسبة للليك بقى، البحيرة، احنا عارفين ان الليك دي water body surrounded by the land. طيب اتكونت ازاي الليك؟ كان في low lying area، low lying area ادي الكيورد بتاعتها اهي، low lying area مكان منخفض. بدأت الووتر collected، الووتر مثلا بتاعت الرين اتجمعت في اللو لاينج اريا دي لحد ما كونت لي الليك. يبقى الليك هي عبارة عن large body of water، ممكن اقول large water body surrounded by land. طب اتكونت ازاي؟ الووتر حصل لها كوليكشن في اللو لاينج اريا دي، اتجمعت في المكان المنخفض ده. تمام.
وعرفنا طبعا ان الليك contain، وعرفنا طبعا ان most lake contain fresh water و some contain salt water. طيب نيجي بقى لحاجة اسمها الويت لاند. بصوا كده قدامنا في الصورة دي، هي دي الويت لاند. نلاقي شوية ووتر جنبها لاند، وشوية ووتر تانيين وجنبها لاند. يعني ايه؟ يعني هي land partially covered with water. ايه partially covered with water؟ احفظها كويس جدا واعرف اول ما اشوفها اني بتكلم عن الويت لاند. partially covered with water يعني جزئيا متغطية بالووتر، زي السوامبس اللي هي المستنقعات، واحفظ برضو اللي between البراكتس المارشز، and ponds اللي هي البوكس اللي هي البرك. تمام. الويتلاند contain fresh water. اعرف التايب اوف ووتر واعرف اللوكيشن بتاعها. اشوف كلمة كده مميزة partially covered، طبعا بعد ما افهم مش هحفظ وخلاص. ممكن يجي لك في true false او في الكومبليت from kinds of wetlands dot and dot، تبقى عارف ان هي swamps and pond. طيب نيجي نتكلم بقى عن حاجة جديدة النهاردة اسمها استواري. استواري، نحفظ الكلمة دي كويس جدا. ايه الاستواري ده؟ بصوا يا حبايبي، مش احنا اتفقنا ان الريفر ستارتس بيبدأ من الماونتن هاير altitude لحد ما يوصل للارجر بودي، بحر او سي اور اوشن. طيب الريفر ده وهو ماشي كده لما بيوصل لحد السي، في اريا بتتكون ما بينهم اسمها استواري اريا. تاني يا حبايبي تاني، بصوا كده، احنا اتفقنا اهو، هوريكم الريفر. زي ما قلنا الريفر اهو بيبدأ من ماونتن as stream، بعد كده يفضل ماشي لحد ما ميت السي. طيب الاريا اللي بيقابل فيها السي دي تفتكروا كونتين فريش ولا سولت ووتر؟ انا عندي الريفر فريش ووتر، وعندي السي اور الاوشن سولت ووتر. يبقى الاريا اللي ما بينهم اللي اتقابلوا فيها هي ميكس من الفريش والسولت ووتر، علشان ما نزعلش بعض. ميكس من الفريش والسولت ووتر عشان ما نزعلش حد فيهم. تمام. طيب اللوكيشن بتاع الاستواري، again استواري، اللوكيشن بتاعها when the river meets a sea. لما الريفر رايح خلاص يصب في السي ويقابل السي او الاوشن، بتبدأ تتكون الاستواري دي اللي هي ايه تاني؟ هي ميكس من الفريش ووتر والسولت ووتر. موجودة فين؟ موجودة لما الريفر meets the sea or the ocean. والاستواري دي تفتكروا فيها بلانتس وانيمالز؟ اه طبعا، دي هوم لبلانتس وانيمالز، thousands منها، الاف من البلانتس والانيمالز. تمام. طيب تيجي وناخد اكزامبل كده على الاستواري، يلا بينا كده نشوفها على. ادي الريفر رايح يقابل السي اور الاوشن، ادي الاريا اللي ما بينهم دي هي دي الاستواري اريا. الاستواري دي كونتين ايه؟ فريش اند سولت. ليه؟ لان الريفر جاي بالفريش ووتر، هيقابل السي اللي هو سولت ووتر. طيب الاريا اللي ما بينهم اسمها استواري اريا. الاستواري كونتين ميكس من الفريش ووتر والسولت ووتر. تمام. اهي كمان استواري اريا ما بين الريفر اهو وادي السي. تمام يا حبايبي كده وضحت. الاريا اللي ما بينهم دي فيها ميكس من الفريش ووتر والسولت ووتر، فيها thousand of plants and animals. كونتين ميكس من الفريش، عماله اكرر اهو علشان الحاجه الوحيده اللي خدناها لحد دلوقتي كونتين ميكس من الفريش ووتر هي الاستواري. يا رب نكون فهمناها. نرجع بقى للكتاب تاني، وبيقول لي هنا عن الجراوند ووتر، هو ده الووتر بودي اللي بعد الاستواري. بيكلمني بيقول لي ان الجراوند ووتر هي فريش ووتر، عارفينها. طيب اللوكيشن بتاعها فين؟ اندر جراوند يا تيتشر. طب فين بالظبط اندر جراوند؟ في الكراكس، في الشقوق والسبيسز اندر جراوند روكس. كراكس، شفت كلمة كراكس؟ الشقوق والسبيسز، المسافات اللي موجودة في الاندر جراوند روكس، اعرف على طول ان هي الجراوند ووتر حتى من اسمها اندر جراوند روكس. يبقى cracks and spaces. تمام. طيب انتوا عارفين بقى ان انا عندي تحت الارض فريش ووتر اكتر من
الاماونت بتاعت الفريش ووتر اللي موجودة above the earth surface، يعني تحت الارض الفريش ووتر كميتها اكبر من اللي موجودة على الارث. ازاي يعني؟ there is more amount of groundwater on the earth than all the water found in the river and lake. الكمية اللي تحت الأرض أكبر من الكمية اللي موجودة في الريفر والليكس فوق above the earth surface. تمام. أحفظ التايب of water، أشوف اللوكيشن فين في الكراكس والسبيسز underground rocks، أشوف الأماونت وأعرف إن الأماونت ممكن يجي يقول لي true or false. there is less amount of groundwater، طبعا false. there is more amount، تمام، كميتها تحت الأرض أكبر من فوق الأرض. اخر حاجه بقى معايا في الووتر بوديز الاوشن، يعني نتكلم شويه عن السولت ووتر عشان ما تزعلش. الاوشن اللوكيشن بتاعه فين؟ بصوا كده قبل ما اتكلم عن اللوكيشن بتاعه، تعالوا نشوف صوره للاوشن ونشوف صوره للإيرث سيرفيس او الإيرث بلانيت. بصوا كده معايا، احنا متفقين ان احنا لو شفنا الإيرث بلانيت من السبيس هنلاقيه لايك البلو ماربل. ليه؟ لان الووتر كفرز 71% من الإيرث سيرفيس. طيب، شايفين الاوشن؟ بصوا هو ده الاوشن. شايفين لافف حوالين القارة دي ازاي اللي هي كونتيننت؟ طيب شايفين لافف ازاي؟ شايفين اصلا كونكتد متوصل بالاوشن التاني ازاي؟ بصوا لافف حوالين القارات ومتوصل ببعضه. تمام. نشوف صورة تانية اوضح. بصوا كده شايفين الاوشن ده عامل ايه؟ لافف حوالين القارة وكمان ايه كونكتد متوصل بالاوشن التاني. بصوا شايفين؟ يعني الووتر اصلا سراوند لف حوالين الارث بلانت. تمام. طيب نشوف بقى الاوشن. هنا بيقول لي ان الاوشن سولت ووتر معروفة خلاص. تمام. اللوكيشن بتاعها فين؟ سراوند، لافف حوالين الكونتيننتس. يعني ايه كونتيننتس؟ اللي هي القارات لافف حوالينها. كل الاوشنز كونكتد متوصلة بإيتش اذر ببعضها. لو بصينا على البوتوم بتاع الاوشن القاع بتاعه هنلاقيه في mountains وبلينز، يعني في مرتفعات جبال وفي منخفضات، وفي زيه زي الإيرث بلانيت بالظبط، زيه above the ground. تحت الأوشن أو تحت الووتر بتاعت الأوشن هنلاقيها زي الجراوند، زي الأرض، فيها جبال وفيها منخفضات ومرتفعات وهضاب، فيها كل حاجة كأنها كانت جراوند واتغطت بالووتر. تمام. يبقى الاوشن اللوكيشن بتاعه surround the continents. الاوشن all the ocean are connected متوصلين ب each other. الفلور او الاوشن بوتوم بيكون في mountains وبلينز زيه زي الجراوند بتاعتنا بالظبط. طيب كده حبايبي الليسون خلص، وزي ما متعودين بنعمل سمري سريع على الليسون، وحل الاكسرسايز ان شاء الله بتكون في فيديو منفصل. اتكلمنا شوية النهاردة عن ان عندي في الارث بلانيت natural resources، مش بس الووتر، عندي الميتالز لايك الجولد والسيلفر والألمونيوم. عرفنا ان احنا we have to protect and conserve، نحافظ على الناتشورال ريسورسز دي. كمان اتكلمنا عن الفريش ووتر، مش بس احنا drink it ونعمل بيها باثينج وكلين الفيجيتابلز والفروتس، وكمان الفيشنج وترانسبورتيشن اللي هو traveling through water، لا احنا ممكن نستخدمها في generating electricity، وكمان الاجري كالتشر. generating electricity زي ما احنا بنعمل generate للإلكتريستي من الهاي دام اللي موجود فين في أسوان. كمان ازاي ممكن نعمل conserve للفريش ووتر لأنها limited amount. ازاي؟ turning off water tap during brushing your teeth، taking a quick shower and turning off the water مع حضرتك washing your hair. كمان اتكلمنا عن شوية ووتر بوديز موجودين على الأرث سيرفيس وعرفنا اللوكيشن بتاعها. بالنسبة للريفر عرفنا ان هو فريش ووتر واللوكيشن بتاعه ستارت بيبدأ من الماونتن لايك ستريم، بعد كده فلو لحد ما يقابل سي اور لارجر ريفر. لو قابل السي اور اوشن عرفنا هيتكون لي ايه؟ هيتكون حاجة اسمها استواري اللي هي موجودة بين الريفر لما ميت السي، او اوشن يعني ميت سولت ووتر اقصد. طيب التايب اوف ووتر بيكون ميكس في الاستواري، بيكون ميكس من الفريش والسولت ووتر. اللوكيشن where the river meets a sea or ocean. الاستواريز بتكون هوم، مكان بيعيش فيه thousands of plants and animals. اتكلمنا عن الويتلاند وعرفنا ان الويتلاند الكيورد بتاعتها partially covered with water، هي لاند جزئيا كده متغطية
بالووتر. like what like ال swamps and ponds، البرك والمستنقعات. اتكلمنا عن الليكس وعرفنا اتكونت ازاي والكيورد بتاعتها اللي هي low lying areas. الليك يا حبايبي حصل collection للووتر في اللو لاينج اريا دي فتكونت ووتر body surrounded by land. عرفنا كمان الجراوند ووتر الاماونت بتاعتها بتكون اكبر من الاماونت اوف ووتر اللي موجودة فين في الريفر والليكس، يعني above the earth's surface. كمان عرفنا اللوكيشن بتاعها والكيورد اهي stored متخزنة في الكراكس والسبيسز of underground rocks. عرفنا ان الاوشن سراوند بيلف حوالين القارات، وعرفنا ان الاوشنز كونكتد متوصلة ببعضها، وعرفنا ان الاوشن بوتوم فيه mountains وبلينز زي وزي above the ground. كده يا حبايبي فاضل الاكسرسايز بتاعت الليسون، ان شاء الله الفيديو الجاي. ما ننساش سبسكرايب ولايك وشير للفيديو. ثانك يو برايمري 5.